كل سنة وانتوا طيبين. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ بصوا بقى، النهاردة عندنا اول وصفة دي لللانش بوكس بتاع المدارس. تمام، انا عن نفسي دي بجد بجد هعتمدها لللانش بوكس بقى بتاع المدارس، للنادي، انا في البيت مش عايزة اعمل حاجة وعايزة حاجة سريعة. هعملها جنب شوية مكرونة. بصوا هي بجد تحفة. اولا عندنا بطاطسيتين هنحطهم نسلقهم، وده كده نص كيلو بانيه او صدر فرخة هنفرمه. بصوا انا ايه فرمته في الكبة الصغيرة بتاعة الخلاط. اوكي، زي ما انتوا شايفين كده. الوصفة دي بقى حلوة جدا جدا، الولاد كلهم بيحبوها. قبل ما اقول لكم بقى على الوصفة بتاعتنا، عايزاكم تعملوا لايك وتعملوا شير، هي بجد هتعجبكم قوي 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 قوي. على قناتنا طبعا، قناة يوميات بطوط. آه بصوا احنا جبنا البطاطس اهي، سلقناها وهرسناها. اولا بقى بصوا، عشان انا هقول لكم عشان ما تقعوش في الاخطاء اللي انا وقعت فيها. البطاطس اهرسوها كويس جدا جدا جدا، وتاكدوا ان هي ما فيهاش اي حاجه خالص. تمام. هنحط بقى معاها الفراخ اللي احنا فرمناها، معاها بيضه، معاها ملح وفلفل، بهارات، فراخ او 7 بهارات لو ما عندكيش، مكعب مرقه دجاج. بصوا بقى كمان ما تحطوش مكعب مرقه دجاج، حطوا مرقه دجاج فوريه معلقه. وعندنا معلقه دقيق، معلقه نشا، معلقتين بقسماط. زي ما انتوا شايفين كده. هنقلبهم كويس جدا جدا. هنسيب بقى المعلقه، وبصوا يعني بايديكوا بجوانتي اغسلوا ايديكوا طبعا الاول زي ما احنا عارفين. هجيب بقى عندي، هبقى مجهزه صينيه انا دهناها، حاطه فيها كيس بلاستيك فرشاه فيها، وهدهنه كمان زيت. وهفرد بقى الخليط بتاعي دوت في الصينيه بتاعتنا كويس جدا، وهحط كمان على وشها كمان زيت تاني، وهغطيها بكيس بلاستيك تاني، وهحطها في الفريزر. مبدئيا بقى الفراخ دي لازم قبل ما احطها في الفريزر لازم هقطعها بقى زي ما احنا عايزين. هنقطعها مربعات تمام، علشان لو عايزين نحطها في كايزر. هنقطعها صوابع، علشان لو هنحطها في فينو عادي، تبقى حلوه معانا. بصوا قطعوا الصوابع رفيعه. انا حسيت ان انا لما عملتها كبيره شويه، هتبقى كبيره شويه على الفينو، الساندوتش بتاع الفينو. حتى لو انتوا قطعتوها كده، يبقوا قسموها نصين بعد ما تحمروها يعني. طبعا كلكم عرفتوا الوصفه دي ايه. الوصفه دي الناجتس اللي هو بيتباع بتاع الشركات، بس بجد في البيت انضف بكتير واحلى وجميل جدا. عايزه اقول لكم الولاد ما فرقوهوش خالص خالص عن اللي كنا بنشتريه جاهز. هنحط بقى الصينيه بتاعتنا في الفريزر تجمد 3 4 ساعات 5 ساعات زي ما انت عايزه. المهم انها تجمد كويس جدا. وعندنا هنا نص كوبايه دقيق مع ملح وفلفل، ومعاها ميه. هنزود الميه شويه بشويه، احنا مش عايزين الخليط ولا سائل قوي ولا تقيل قوي زي ما انتم شايفين كده. وده بقى الكريسبي هنجيبه من عند العطار اللي هو الخشن، بس ما تسيبوهوش خشن قوي كده عشان بيبقى خشن جامد يعني. حاولوا ايه تدقوه شويه كده، يبقى يخف الخشونه بتاعته شويه. بصوا بقى، ايد طبعا في الخليط وايد التانية في الكريسبي، علشان ايه ما نوسخش الكريسبي وعلشان ما يبقاش مفرول معانا. بصوا هنحطه بقى بعد كده يجمد تاني في الفريزر. قبل ما نحمره هنحطه يجمد في الفريزر زي ما انتوا شايفين كده. وهنحمره لازم لازم يا جماعة وهو جامد، ما تسيبوهوش يفك معاكم. لو فك معاكم مش هتعرفوا تتحكموا فيه. انا فك معايا ورجعت حطيته تاني. كل سنة وانتوا طيبين.